لي تيزلنا لسه امه ما ولدته، ولدته، شو قدامكم؟ ابو النار، ضب رجالك واخذ الشيطان واطلع من الحارة ولا تشعلها. ولك انا جاي حاسب الكبير فيكم، وهد الحارة فوق راسه. وينه هذا اللي عامل لي حاله رجال؟ وينه؟ رجالك الكبير يا صغير، شو بدك ولك؟ لك كلها بنص عينك، واللي بيجيب معدلي بده يحفر عبره بايده، هو ولا بيحامي. واللي بيحامي للندل بيكون ندل اكثر منه. اذا كانت فوتك على حارتي بكيفك، طلعتك من حارتي رح تكون بكيفي. ورجيني مراجلك لشوف، قربوا لك. يلا يا رجال. يا ربي دخيلك يا ربي، يا رب استر أمانة يا رب. تعال يا واطي، تعال تعال يا واطي، قرب اضرب لله. خذ عوايديتك ودرمل من هون احسن ما اكمل عليك يا مولاك. دخيلكم يا جيري، دخيلكم حدا يطمني على اولادي. يلي بده يتحدى هي الحارة من قدها، في مين بيحمي الدار وبالحق يصون حدا. خالي ابو شهاب استحكموا لابو النار، ولو بده يشخته كان شخته، بس هو مو حاطه بباله. ان شاء الله تنكسر ايديهم يا حق. يخرب بيتهم على هالقلب القاسي. اي والله لو كان عدوا ما بيساووا فيه هيك. ولك على مهلك، لقوي لقوي. على مهلك يا ابي، على مهلك. الله يخرب بيتك يا ابو غالب، يخرب بيتك، بس الندل بضل ندل. هو بي هو رد عليكم انكم بعتي خبر غريان قلب عليكم، روحوا لعندها خليها تشق عليكم. والله مو حابب ورجيها حالي. ما فيها شيء لك عصام، ما فيها شيء. يلا قوم قوم.